تحية طيبة للجميع. نمر إلى التمرين 9 الصفحة 130. عندنا في هذا الشكل هذا عندنا AC كتساوي AB كتساوي A، ومطلوب منا نحسبو بيسي. أول سؤال نحسبو بيسي. إذا نبداو سؤال بسؤال. حساب بيسي. أولا عطاونا المثلث ACB قائم الزاوية في A. إذا لحساب الأطوال نطبق مبرهنات فيثاغورس المباشرة. لدينا ABC مثلثا قائم الزاوية في A. إذا حسب مبرهنات فيثاغورس المباشرة. شنو عندنا الوتر هنا؟ الوتر هو بيسي. إذا بيسي أس 2 ها هو الوتر، هو اللي قبلت الزاوية القائمة. ما نجيش نشوف الأضلاع اللي توالي، نشوف الزاوية القائمة. كتساوي AB أس 2 زائد AC أس 2، ومنه BC أس 2. لاحظوا معايا AB أس 2 شحال كتساوي؟ كتساوي A، يعني A أس 2، و AC كتساوي A أس 2. دابا عندي هنا كتساوي جوج A أس 2، ومنه هاد BC كتساوي الجذر ديال BC أس 2 كتساوي الجذر ديال جوج A أس 2 كتساوي الجذر ديال جوج في الجذر ديال A أس 2. نفرقو الجذر، ومنه هاد BC كتساوي ليا هي جذر A أس 2 هي A جذر جوج. دابا هادي هي القيمة ديال BC. دابا غادي نمشيو نحسبو AD. حساب AD. AD عندنا هنا لاحظوا معايا ADC مثلث قائم الزاوية في D، وعندنا المسافة AD كتساوي مسافة DC. AD كتساوي DC متساويين هادي مع هادي، وعندنا هاد المثلث ADC الوتر ديالو هو AC، هو اللي قبلت الزاوية القائمة، والطول ديالو هو شحال؟ هو A، راه معطية هنايا هو A. إذا AC كتساوي A. إذا نطبقو فيثاغورس على ADC. لدينا ADC مثلثا قائم الزاوية في D. إذا حسب مبرهنات فيثاغورس المباشرة فإن دابا قلنا AC هو الوتر، AC أس 2 كتساوي AD أس 2 زائد DC أس 2، ومنه دابا هاد AC أس 2 AC هي A، إذا A أس 2، و AD و DC راه بحال بحال متساويين. إذا هنا عوض ما غنكتبو AD غنديرو جوج ديال AD، لأن AD كتساوي DC متساويين. دابا غادي نحسبو باش تبقى لنا غير AD أس 2 نقسمو طرفين على جوج. إذا AD أس 2 كتساوي A أس 2 على جوج. إلا بغيت أنا غير ومنه كذلك عندي AD كتساوي الجذر ديال A أس 2 على جوج كتساوي A على جذر جوج على جذر جوج. دابا هادي إلا بغينا نحسبو كذلك AD نضربو لتحت والفوق في جذر جوج غتبقى لنا إذا هنا في جذر جوج ولتحت في جذر جوج تعطينا A جذر جوج على جوج. ها هي القيمة ديال AD. لقينا القيمة ديال AD. دابا غادي نستعملوها باش نجاوبو على أسئلة أخرى. شنو غادي نحسبو دابا؟ حساب BD. حساب BD. حساب BD. هاد BD هذا راه غنستعمل واحد المثلث قائم الزاوية اللي هو غيكون فيه BD ضلع. إذا BD قائم الزاوية في أي مثلث قائم الزاوية في BDE. إذا نطبقو فيه لدينا BDE مثلث قائم الزاوية في E. إذا حسب مبرهنات فيثاغورس المباشرة لاحظ معايا BD
أس اثنان شحال كتعطيك؟ كتعطيك أو دي أس اثنان زائد بي أو أس اثنان. دابا هاد أو دي نعرفوها و أ دي هي اللي خصنا نحسبوها. إذن هادو هما بحساب أو دي خصنا نحسبو أ أو و أو دي. حساب أ أو و أو دي. هاد أو دي راه معروفة. علاش؟ عندي هنا أ إي دي أو، هذا واحد الرباعي اللي فيه واحد الزاوية القائمة، وهذا كيعني بلي أن هذا متوازي الأضلاع، كيعني بلي أن هاد القيمة أ إي كتساوي القيمة أو دي. إذن أو دي بلا ما نمشي نقلب هي أ إي، و أ إي شنا هي؟ هي النصف ديال أ سي. أ سي شنا هي؟ هي أ. إذن أو دي هي أ مقسومة على جوج، يعني أ سي مقسومة على جوج. واخا شنا هي بعدا تحديد، بعدا تحديد أو دي. تحديد أو دي لدينا في الرباعي أ إي دي أو الزاوية أ أو دي قائمة. إذن هذا غادي يكون يا مستطيل يا مربع. إذن لدينا في الرباعي أ إي دي أو الزاوية أ أو دي قائمة. إذا مادام قائمة غتكون أ إي كتساوي المسافة أو دي. إذن أو دي كتساوي أ إي، و أ إي شنا هي؟ هي أ سي قسمة اثنان. إذن أو دي كتساوي أ مقسومة على جوج. إذن غادي تلقى الرباعي قائم الزاوية عندو واحد الزاوية قائمة. إذا نعرف بلي أن الضلعين اللي فيه متقابلين متقايسين. دابا غادي نمشيو نحدو. احنا حددنا أو دي. تحديد ماذا؟ تحديد أ أو. أ أو راه عندك أ أو دي معروفة، و أ دي حسبناها، وغنطبقو فيثاغورس ونحسبو أ أو. دابا غنديرو حساب أ أو. لدينا هذا المثلث، هذا القائم الزاوية شكون هو أ دي أو. قائم الزاوية في أو والوتر هو أ دي. لدينا أ دي أو مثلثا قائم الزاوية في أو. إذن حسب مبرهنة فيثاغورس المباشرة عندنا أ دي أس اثنان كتساوي أو دي أس اثنان زائد أ أو أس اثنان. ومنه هاد أ دي شحال هي؟ حسبناها. أ دي هي أ جذر جوج على جوج. أ دي هي أ جذر جوج على جوج، يعني أ جذر جوج على جوج هي أ دي، يعني أ جذر جوج على جوج هادي كاملة أس اثنان كتساوي أو دي. أو دي هي اللي أو دي شحال قلنا؟ أو دي هي أ على جوج، راه حسبناه هنا. أو دي زائد أ أو هي اللي كنقلبو عليها أس اثنان. وغادي نحسبو دابا، غادي نكملو الحساب ديالنا. أي هادي إلا حسبناها غتعطيك أ أس اثنان في جوج اللي هي درج على ربعة تساوي أ أس اثنان على جوج زائد أو أ أس اثنان. ومنه عندك هذه هي أ أس اثنان على جوج. انتظر، عندك فين هي أو دي؟
باش أو دي أس اثنان هي هي أ على 4 عفوا، هذه أ على 4، أ على 4 تساوي أ أس اثنان على 4 زائد أو أ أس اثنان، أي نديرو أ أس اثنان على جوج، هادي نرجعوها للطرف الآخر تولي ناقص أ أس اثنان على 4 كتساوي أو أ أس اثنان. دابا غنحسبو هادي، نوحدو المقام تعطيك جوج أ أس اثنان ناقص أ أس اثنان، يعني غنضربو هنا في جوج وهنا في جوج باش يوحد لنا المقام على 4. ومنه هادي جوج أ أس اثنان ناقص أ أس اثنان تعطيك أ أس اثنان على 4 كتساوي أو أ أس اثنان. بالتالي عندك إلا بغيتي تخرج أو أ شنو غدير؟ غدير الجذر ديال هذا، يعني الجذر هذا كامل غديرلو الجذر، غيعطيك شنو؟ غيعطيك أ على جذر ديال أ أس اثنان على جذر ديال 4. وفي الأخير غنحصلو على هنا، نحصلو في الأخير على أو أ كتساوي أ على على جوج، أ على جوج. دابا هاد القيم كاملين غنمشي نحطهم على المثلث اللي عندي. عندك أو دي شحال حسبناها؟ أو أ هي أ على جوج، أو أ هي أ على جوج زيد أو دي على جوج، أو دي على جوج، وبقى لنا هاد الضلع هذا. إذا هذا على جوج، وهذا ما ننساوش بلي أن أ بي هي أ، إذا هنا أ وهنا أ على جوج، هنا أ على جوج، بقاتنا نحسبو بي دي. دابا غادي نكملو حساب بي دي تتمة. إذا بي دي أس اثنان كتساوي أو دي أس اثنان، غنرجع نكتب هذيك اللي الفوق، أو دي أس اثنان زائد بي أو أس اثنان، ها هي هادي اللي هنا. دابا أو دي شحال كتساوي؟ أو دي ها هي، أو دي هي على جوج، يعني أ على جوج الكل أس اثنان زائد بي أو. هاد بي أو شنو فيها؟ بي أو فيها أ وفيها أ على جوج، يعني أ والنص، يعني بحال عندك أ فاصل أ و أ على جوج، هي واخا نكتبوها هي اللي أ زائد أ على جوج هي بي أو أس اثنان كتساوي أ على جوج كل أس اثنان زائد هادي شنو هي؟ هي أ هنا غنضربو في جوج هنا باش يتوحدنا المقام، وغتعطيك جوج أ زائد أ على جوج، هادي أ أس اثنان على 4، وهذه هي 3 أ على جوج الكل أس اثنان. إذا هنا غتعطينا أ أس اثنان على 4 زائد هذه هي 3 أس اثنان هي 9، و أ أس اثنان هي أ هي أس اثنان، نديرو الأس الأ والأس ديال 3، وجوج أس اثنان هي 4. دابا غنوحد المقام، عندك هنا مقام واحد هو 4، وعندك هنا أ أس اثنان زائد 9 أ هي 10 أ أس اثنان، هذه هي بي دي أس اثنان. دابا إلا بغيت بي دي غندير الجذر ديال هادي ديال 10 أ أس اثنان على 4 كتساوي الجذر ديال 10 في جذر ديال أ أس اثنان على الجذر ديال 4 كتساوي أ جذر 10 مقسوم على جوج. هذه هي بي دي. شكرا على حسن المتابعة، إلى التمرين الموالي.